نولي كل يوم نعيط ويغني لك. ها؟ مولاي عندي خدمة، برهان درك يحوس عليا. خلعك برهان؟ كي يهضر معاك قولي له عاشور اليوم تفطري معايا. مولاي ها هو الدجاج الملون، وحرز روحك الدعوة راها مقلبه بالحرور مولاي. تسمى دقتو؟ ها؟ تندري؟ اواه ماشي pain beurré، هذا livraison من عند دجاج محل، جبتو spécialement على جالك من خالي ابراهيم. شاليمو. مولاي مولاي يا مسكين. مانينا على بالك على شعرتك؟ علاش حبست انت؟ مولاي طحت في الميزان. ماشي. ارفد الميزان تاعك واخرج الحمام. مولاي خلينا نجيب لكم لاتشا حاجة familiale. ما كاين لا لاتشا لا سردين، اخرج.